معالجة الجروح الخفيفة للأصابع لعازفي الجيتار. عندما تبدأ بتعلم العزف على الجيتار، هنالك مرحلة تبدو فيها الأشياء صعبة وسوداوية. لا يمكنك تعلم الأكوردات بالطريقة البسيطة والسهلة كما تريدها وأصابعك تؤلمك. يبدو من الأسهل وضع الجيتار مرة أخرى في الحقيبة ونسيان الأمر حتى تصح أصابعك. يكمن السبب في توقف معظم عازفي الجيتار عن العزف بضعة أسابيع بسبب الألم والآلام الحادة. إن هذا الأمر لا شائع، ولكن دعني أقدم لك الأسباب والنصائح بعد ذلك، وأفضل طريقة لتكمل مسيرتك التعليمية دون عوائق. بعد بضعة أشهر وسنوات من العزف، سوف تجد تراكم الجلد السميك على أطراف الأصابع اليد التي تستخدم عنق الجيتار، والذي يقلل كثيرا من آلام الأصابع التي تصاحب الضغط والعزف على الأوتار لفترات طويلة من التدريب أو العزف. وعندما تتعلم كيف تتجاوز هذا العائق، سوف تكون الفارق بين نظرتك لطريقة التدريب والعزف على الجيتار وتعلمه، وسوف تستمتع به. علينا أولا ذكر أسباب هذا الألم. اختيار أوتار الجيتار. الأوتار ذات النعومة العالية تكون بالعادة أسهل في العزف من الأوتار المتوسطة القساوة أو القاسية، وسوف تسبب ألما أقل للأصابع. الأوتار المتوسطة القساوة والقاسية سوف تكون صعبة في البدايات، ولكنها يجب أن تعطيك بعض النسيج السميك من الجلد اللطيف بسرعة كبيرة. الضغط الزائد. المبتدئين لديهم ميل إلى الضغط باستمرار على الأوتار بشدة، وكأنما الجيتار سيهرب منهم. استرخي واضغط بقوة كافية للتأكد من أن الأوتار تلامس الفواصل النحاسية بقوة، وما تبقى من القوة التي كنت تطبقها ستكون زائدة ولا فائدة منها. المضاعفات. إن الخطر الأكبر من الضغط الزائد وخصوصا بعزف الأكوردات هو تطوير الألم إلى التهاب أوتار وأعصاب اليد، مما يجبرك على التوقف عن العزف حتى تتعافى تماما. الوضعية الخطأ للأصابع. عليك صنع الأكورد بشكلها الصحيح، وأيضا وضعية يدك بالنسبة للعلامات المنفردة، وذلك يؤثر بطريقة تحرك الأعصاب والأوتار في يدك. لذلك ينصح دائما بالزوايا القائمة للأصابع على زند الجيتار. الحلول الأولية. يجب على كل شخص يتعلم العزف على الجيتار أن يتعامل مع أصابعه المتقرحة أو المجروحة في البداية. قبل كل شيء فإن الأمر يستحق ذلك. أولا، استمر في العزف بشكل منتظم واتبع هذه النصائح، وسوف تستطيع تجاوز هذه المرحلة في أي وقت من الأوقات. ثانيا، تعلم أن تحب الألم وتربطه بكل ما تحب من الموسيقى والجيتار. الطرق العلاجية. أول نصيحة: اغمس أصابعك في الثلج أو خل التفاح بعد العزف، وذلك لتخفيف الألم. النصيحة الثانية: معظم المشكلة تكمن في التفكير أي العقلية، لذلك تخيل عازف الجيتار المفضل لديك يشجعك دائما وكأنه مدربك الرياضي عندما تكون يديك مجروحة، وهو يقول لك بأعلى صوته: مرة أخرى. النصيحة الثالثة: اغمس أصابعك في كحول كالنبيذ بكحول الإيزوبروبيل. فرق 3 مرات يوميا لمدة أسبوع أو أسبوعين، وذلك للمبتدئين أو لشخص لم يلعب لفترة من الوقت. هذا سوف يجفف الجلد ويساعد على بناء النسيج بشكل الأسرع بعد العزف، فهذا من شأنه تسريع بناء أنسجة العظام والجلد. لكن لا تقم بهذا قبل العزف لأنه سوف يخدرها قليلا وغير جيد إطلاقا. النصيحة الرابعة: إن كان الألم حادا، اغسل يديك كل فترة تدريب قصيرة بالماء الفاتر وليس الساخن أو البارد، وهذا من شأنه أن يخفف من العضال وآلام المفاصل. سوف يخف النسيج بعد غمره في الماء أثناء القيام بأشياء مثل غسل الصحون والسباحة والاستحمام، أو مباشرة بعد تطبيق محلول اليد. إذا شعرت أن يديك لديها تجاعيد ولا تزال أطراف أصابعك ناعمة بعد أن تكون في الماء، فانتظر حتى تجف يديك وتشعر بالجفاف والقساوة بالجلد قبل العزف. النصيحة الخامسة: الامتناع على العض أو حلق النسيج الذي كسبته بشق الأنفس. النصيحة السادسة:
استخدام الأدوات التي في جيبك. يحب بعض عازفي الجيتار الإبقاء على بطاقة ائتمان قديمة في جيبهم للمساعدة في التقوية والحفاظ على النسج أثناء ركوبهم في الحافلة أو الانتظار في مكان ما. امسك البطاقة على راحة اليد واضغط كل إصبع بالتتالي على الحافة المقابلة. النصيحة السابعة: المثابرة. عليك التدريب دائما وأبدا. ولا تنسى، إن عجبك المحتوى اشترك بالقناة واترك تعليقا وشاركه مع أصدقائك، وقم بالاطلاع على المصادر أسفل الفيديو.